صباح الخير. انا بطنجة هسه بالمغرب، وهاي بالغرفة مال الفندق. خل اراويكم الغرفة وين تطلع. بيها باب منه تطلع على patio، خل اراويكم اياه. هذا ال patio، درج انزل، هذا ال patio يتشاركون بيه الغرف البقية. يعني هاي غرفة، هذيك غرفة، كم غرفة؟ ثلاثة، هم فاتحين بيبانهم. وهذا الفندق من ورا من ظهره، وهذا السياج منه خضار، مقاعد، كراسي، يعني فندق زين عجبني. هذا المطعم، هذا الفندق. جيت اتريق واشرب قهوة. طبعا بيجان يشرف على المدينة وعلى البحر، بس نشرح لكم شوي عليه. طبعا بنادق طنجية مغربية. هذا الخليج اسمه خليج المعمورة. هذا الخليج اذا تشوفون ذيك الجبال، هذا خليج اسمه خليج المعمورة. معمورة، اي نعم، خليج المعمورة. من هالجهة اليسار هاي المدينة القديمة. هاي تبدي من البحر وتروح للداخل، المدينة القديمة. على الجهة اليسار حسب ما شرحوا لي من هناك المدينة الجديدة. اليوم أنا ناوي أروح المكان اسمه مغارة هرقل، هرقل عظيم الروم. فخلي أشوف أقدر أروح لها ولا لا. هي بعيدة شوي، بس أشوف أروح لها ما أروح لها، بعدني ما مقرر. بس ذا الميناء اللي جينا منه من إسبانيا بهالاتجاه قريب جدا. هذا هو الميناء. هذا الميناء اللي جينا منه من اسبانيا. وهذا فندقنا، احنا على جبل. من كنت اصور البارحه كنا على جبل. وهذا الفطور ريوق المغربي. لا تسالوني شنو هذا، اني بعد ما اعرف الا ذوقين يلا. وهاي المدينه القديمه، تقول باسبانيا بالضبط، نفس الدرابيل، ما يختلف اي شيء. يعني طنجه عن المدن الاسبانيه نفس الشيء. شوفوا ما صور غير راسك. بس وصلنا تقاطع، وصلنا تقاطع. شوفوا نفس الشيء، نفس الثقافة، اسبانيا والمغرب والجنوب، نفس الأرضية. نفس القعدات اللي برا. رجعت للفندق، الدنيا باردة، غيرت هدومي، كنت لابس صيفي، فمن طلعت بردت رجعت بدلت هدومي، لبست ادخل، يعني باردة باردة. هاي المدينة القديمة مال طنجة، نفس مدن القديمة مال اسبانيا، يعني مال قرطبة، مال ملقا، نفس الشيء، مال اسمه ذيك غرناطة، اشبيليا، كلها تتشابه، تشبه المغرب بالضبط، حتى البناء، كل شيء. هاي الساحة الرئيسية اللي بال old town بالمدينة القديمة في طنجة، اللي هي عبارة عن فلكة دوار. بس عجبني هذا عجبتني هاي الفقرة مال الفيل. بدي اصور لكم شيء، اذكركم بالفيديوهات السابقة شفتها هناك. قلت لكم شيء بدي اشرح لكم اياه شوي. تتذكرون شكل هاي الاقواس باسبانيا بالكنائس؟ هسه انا بطنجة بالمغرب، نفس الاقواس. تتذكرون هاي الزخارف؟ خل اقربها. اللي شاف ذيك الفيديوهات، هاي الزخارف، هاي الزخارف الموجودة نفسها اللي موجودة بالكنائس. تتذكرون الجرس؟ هسه خل بس ارجع لين بالشارع. تتذكرون هاي المنارة؟ تتذكرون الاجراس مال الابراج مال الكنائس شو يسموها؟ نفس هاي، نفس هذا ال design، ما يختلف اي شيء. خل اقرب عليه، هو قريب هسه. شوفوا شكل الاقواس. 272 مسجد بالاندلس تغير الى كنيسه. اجرت تاكسي وراح اروح للمغاره. مغارة هرقل إن شاء الله، من ثم إلى ملتقى البحار، البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي. نعم، بعدين ياخذنا الى ملتقى البطوطة. البحر المتوسط والمحيط الاطلسي. وهسه احنا لسه في المدينة القديمه. متجهين الى الحي اسمه دراتب. الى مغارة هرقل. إن شاء الله. هاي لقطة ثانيه، احنا في نزول هسه وذاك جبل قدامنا. هسه انا فوق اعلى قمة بطنجه، يعني تعتبر هاي المنطقة راقية بها السفارات. ارميداس، منتزه بها ارميداس. قصر الملك ومتجه الى مغارة هرقل، وبعدين نروح الى ملتقى البحر الابيض المتوسط مع المحيط الاطلسي. هذا المدخل مالها، في نزول طبعا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا المدخل، هاي البوابة مالتها. هذا السقف لا فد شي، مغارة فد شي. ذاك البحر هسه راح اصور لكم اياه. يقال بانه هرقل كان بيها، يعني ساكن هنا يقال. البحر يجي هنا. السقف مالها. شوف هاي الجهة. Oh. Seriously, senor. Thank you. وقعت النظارة مالتي. الواحد طال اياها. هذا هم جزء منه مواجه للبحر، هذا البحر. نرجع على البحر احسن. بحر حلو. منظر رهيب. هذا هنا الزاوية مال البحر الأبيض المتوسط مع المحيط الأطلسي. الصراحة نصور هذه. نخفض شوية هاي الساحة من جينا. هذا المحيط وهذا ال lighthouse هو اللي هذا ال lighthouse اللي يفصل ما بين هذا المحيط وذاك البحر المتوسط. هذا ال lighthouse. طبعا انا فوق جبل هسه. هذا المحيط وهذا ال lighthouse هو اللي هذا ال lighthouse اللي يفصل ما بين هذا المحيط وذاك البحر المتوسط. هذا ال lighthouse. طبعا انا فوق جبل هسه. تقول البحر الأبيض المتوسط وهذا المحيط الأطلسي، يعني هذا المحيط الأطلسي وهذا المحيط. هذا المحيط. طبعا حتى اذا احكي ما تسمعوني، ادري هو عالي. هاي بس ردت اصور نفسي وياها بالفيديو. المحيط الاطلسي والبحر الابيض المتوسط. اشوف كتابه طالعه بالمقلوب عندي. شوفوا هذا الشارع جميل جدا، الورود على هالجانب. هذه تصور وسط المدينة. هذا السياج قصر الملك. عائلة ملكية. وذيك البعيدة طنجه بالوادي. هيدا سير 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 فاروق، خلينا من هنا شوية. شوفوا طنجه وسط المدينة. وسط المدينة. خلاص شوفوا هاي اللقطة، ليش طنجه؟ شارع أزرق. نزول حاد جدا. بالضبط تشبه شوارع اسبانيا في مدنها، يعني شوارع مناطق جبلية. علي يدك شوية. طنجة، شوفوا طنجة ايش قد حلوة. هذا البحر هنا. هذا البحر. وهذا الخضار. جبل هذا. شوف قد جبل. ترتيب الخضار. هذه قهوة الحافة 1921. هذه مقهى الحافة. هذه اللي عندك. هذا البيوت فوق. مقهى الحافة. مقهى الحافة. 1921. مبنية سنة 1921. صورت السماء، صورت السماء، زوين. هذا الشارع. هذا الشارع منا، هذا البحر يمنا، هاي البيوت فوق الجبل. اخي سعيد. هاي القلاع القديمة. الواجهة ديال دار البارود. طبعا هذا الميناء منا اللي جينا منه البارحة بالعبارة. هاي المدينة القديمة تعتبر. الواجهه حي دار البارود. حي البارود. هناك باب المرسى قديمه، باب المرسى. هذا اسمه باب المرسى القديم، اسمه باب المرسى. هذه هسه طلعنا من المدينة القديمة، هسه دخلنا للمدينة الجديدة. هاي المدينة الجديدة راح تشوفون هنا عمارات عالية. هذا الشارع وهاي عمارات عالية. هذه المدينة الجديدة. مللتكم من ال old town، مو من هذه المدن القديمة. هسه نجي شوي للحداثة وال modern. هذا مول موجود بالمدينة الجديدة، يعني اغلب المحلات الموجودة بها يعني trade mark، يعني ماركات. حلوة، السقف ماله حلو. هاي المدينة الجديدة طنجة. مللتكم من المدن القديمة. يلا ما ضل شيء، عقب باكر راجع لاسبانيا. عبارة ساعة ب10 الصبح. نزلت على الرمل. هذا البحر وهاي المدينة.